السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد ان شاء الله باذن الله مع الشيف Splendid Food، احسن شيف في العالم. كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ صحة لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واخا تعطلنا عليكم هذه المرة هذه وجبنا لكم هذا الفيديو خفيف ظريف ان شاء الله باذن الله. تبعوا معنا les vidéos حتى الاخر. les pilons ديال الدجاج، الفخيضات ديال الدجاج بالروز. مرحبا بكم معنا في الفيديو جديد، وما تنسوش الدعم ديالكم، commentaire، ها نساوش هذا وال partage. عندي les pilons الخوت اللي هما الفخيطات ديال الدجاج، وعندي العطريه، ملحه، بزار، حرقوم، سكنجبير، شوية ديال السودانيه، عندي بصله مشلضه، عندي الثومه، عندي الربيع. كنشدو les pilons ديالنا بهذا الشكل هذا، كنديرو فيهم ديك العطريه، كنديرو الثومه ديالنا وكنديرو الربيع تا ما نساوش، كنديرو حامضه معصره حتى هي، وكنزيدو واحد شوية ديال المطرد من الفوق بهذا الشكل حتى هو كيعطيها واحد المذاق يا سلام. كنخلطو الخليط ديالنا بهذا الشكل هذا حتى كيندمج ليا داك الخليط مع الفخيطات ديال الدجاج بهذا الشكل هذا. تخليهم العطريه كاملين. من بعد هذه هي، هذا هو الشكل ملي دخلت ليهم العطريه مزيان. كنشدو مقلة ديالنا، كنديرو فيها شوية ديال الزيت و البصله باش تشحر. من بعد ما تشحرت ليا البصله مع الزيت، كندير الفخيطات ديال الدجاج بهذا الشكل هذا تا هما. ما تنساوش اخوتي تجربوا هاد الوصفة هذه، راه مزيانه مع الروز في هاد البرد هذا راه مزيان. وديك العطريه اللي بقات ليا راه كنزيد فيها شوية الماء وكنديرها تمايا باش ما نضيعهاش حتى هي بهذا الشكل هذا. ويا سلام يا سلام يا سلام، والله الا كنسدو عليها واحد القسمين ديال المكانة بحال هكاك، كنعاودو نحلو، كنخلطو داك الخليط بهذاك الشكل تا هو. الفخيضات كيتقلبوا باش يشدو الطياب ديالهم. من بعد ما طابو دوك الفخيضات، غندير الروز ديالي في داك la sauce باش يطيب تا هو، وغنزيد ليه واحد المهم جوج زليفات ديال الماء تقريبا فاش يطيب الروز. من بعد ما طابوا ليا الفخيضات، غادي ندهنهم بالزبده والمطارد بهذا الشكل هذا، يتدهنوا كاملين. ومن بعد كندخلوهم للفران الخوت باش يتحمروا. وهذا هو الشكل ديال الروز ديالي ملي طاب لينا، وهادو هما الفخيطات ديال الدجاج اللي طابوا لينا، وهذا هو الشكل النهائي ديال ال plat ديالنا كامل ومكمول. متنساوش الخوت تدعمونا باللايك ديالكم والتعليق ديالكم، وشكرا لكم ودوزو بخير. انا مشيت.